السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع هذه الحلقة هو pertussis أو whooping cough، أي السعال الديكي. فما هو مرض السعال الديكي؟ هو مرض معدي ويكون شديد العدوى، يصيب الجهاز التنفسي العلوي، واللي نقصد به أنه يصيب البلعوم، الحنجرة، الأنف، هو هذا الجهاز التنفسي العلوي. طبعا يعني يطلق عليه الشائع أنه يسمى بالسعال الديكي، لأنه عند السعال يطلق صوت مستمر وعالي مثل صياح الديك. وأيضا يسمى المرض سعال 100 يوم. البكتيريا التي تسببه هي عصيات، وتكون عصيات قصيرة وسالبة، سالبة الصبغة، لذلك يسمى جرام نيجاتيف كوكو باسيلاس، واللي هي تكون هوائية وتسمى بورديتيلا بيرتوسيس. هي تفرز سموم وتهيج الزغابات اللي موجودة في الجهاز التنفسي وتسبب التهابات. أيضا بالنسبة مهم جدا بالنسبة إلى العدوى، هو يسبب مشكلة كبيرة على مستوى العالم، لكن نريد اللي نعرفه أنه هو يصيب عادة الأطفال، وأيضا بالنسبة إصابته للذكور والإناث بصورة متساوية في وقت الشتاء والخريف. طبعا الانتقال هو من إنسان إلى إنسان، يعني ما يصيب مثلا، ما يجينا من حيوانات أو مثلا فقط الإنسان. ينتشر من خلال السعال والعطاس، ينتقل من شخص إلى آخر عندما يسعل أمامه، وتنتقل القطيرات والرذاذ، أو عن طريق الهواء، وخاصة بين الأشخاص اللي يعني يكونون أيضا سبب للعدوى اللي يعتنون بالأطفال. شنو الأعراض؟ تبدأ على شكل مثل نزلة البرد، يعني رشح وسعال وعطاس مع حمى، تتطور 7 إلى 10 أيام من العدوى، يعني ذلك فترة الحضانة هي 7 إلى 10 أيام. يكون هنالك سعال شديد يبدأ أسبوع إلى أسبوعين، ثم تصبح العدوى أشد. بالنسبة إلى الأطفال ربما يكون هنالك توقف بالتنفس، ولذلك تسمى أبنية، واللي هي توقف التنفس، واللي هي تكون تعتبر من العلامات الخطرة. وأيضا يكون هنالك تنفس سريع، حتى أن أرنبة الأنف، يعني محجر الأنف، يكون متسارع بالتنفس مع العطاس. كيف نشخصه؟ هنالك طبعا اختبارات، وهي أخذ مسحة، كما نلاحظ أخذ مسحة من الأنف. هذه المسحة من الأنف وتمتد إلى البلعوم، ولذلك يسمى نيزو فرنجيال، يعني بتكون مسحة عميقة مثل المسحات اللي تؤخذ حاليا لفيروس كورونا، يعني تؤخذ المسحة ثم يتم فحص البكتيريا مع الفحص السريري، وأيضا إجراء الأشعة. ما هو العلاج؟ العلاج هو مضادات حيوية، فإحنا نبدأ بالعلاج قبل أن تتفاقم، والعلاجات عادة إما أزثروماسين، كلارثروماسين، أو إريثروماسين، أو الميثبريم.
ما هي طرق الوقاية؟ هاي مهمة جدا انه احنا نعرفها، اللي هو اهم شيء نأخذ اللقاح. اللقاح يعطى بالأعمار الشهرين والأربعة أشهر وستة أشهر ضمن جدول التلقيح الروتيني. أيضا الناس اللي ماخذين لقاحات مهم جدا أنه يدققون الموقف التلقيحي، يعني المفروض كل إنسان ماخذ هذا اللقاح حتى ما ينقل العدوى إلى الآخرين، وأن نبعد الأطفال. لذلك keep the infant away from other who are infected with pertussis. الأشخاص الذين لديهم عدوى ما نخلي الأطفال يتقربوهم، لأنه ممكن تنتقل لهم عن طريق الهواء. هذه أهم المعلومات عن مرض السعال الديكي. كنت معكم الطبيب الاختصاص الدكتور قصي العيداني.